السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج أرض العرب. لقد وصلنا اليوم في هذا الجو الماطر الرائع. لم نكن معه على موعد، لكن كان موعدنا اليوم للتصوير، وقد اتفقنا مع ضيفنا لهذه الحلقة. ولما وصلنا كنا في هذه الطبيعة الجميلة. احترنا هل نصور هذه الحلقة أم أننا نلغيها، ولكن قلنا نتوكل على الله. في هذه الحلقة سنتحدث كيف يتم تعديل الفعل اللازم يأخذ مفعولا أو مفعولين، ومتى نستخدم قوة في الجملة ومتى لا نستخدم قوة في الجملة. ضيفنا في هذه الحلقة هو الأستاذ أنيق خواجة، فأهلا وسهلا به. ما هو الفعل المتعدي وما هو أنواعه؟ أنا أخذت لك الفعل بين علينا هي أفعال متعدية، لكن لا تأخذ لأنها مجردة، وتريد ما هو فعل مجرد. أما اللي كان تأخذ شكرا. طيب نبدأ. أهلا وسهلا مشاهدي الكرام في الحلقة 29 من برنامج الأردو للعرب. وحينما جئنا إلى هنا كان الجو عاديا، ولكن عند وصولنا هنا فورا تحول إلى هذا المنظر البهيج الذي ترونه الآن، ونحن نستمتع الآن ونشارككم بهذا الاستمتاع ونفيدكم ببعض الأشياء الجديدة من اللغة الأردية. تعودنا على هذا يعني. أهلا وسهلا بكم مشاهدي الكرام، أتشرف بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج الأردو للعرب. موضوعنا اليوم هو تحويل الفعل اللازم إلى الفعل المتعدي في اللغة الأردية. كما هو المعلوم أن هناك أفعال في اللغة العربية التي يتم تحويلها من اللازم إلى المتعدي عن طريق الإضافة، فهذه الظاهرة موجودة في اللغة الأردية أيضا. فهناك أفعال لازمة التي يتم تحويلها من اللازم إلى المتعدي عن طريق إضافة حرف أو حرفين. فمثلا أتنا أي القيام، وأتانا أي الإقامة، سنة أي السماع، وسنانا أي الإسماع، سيكنا أي التعلم، وسكانا أي التعليم، جلنا أي المشي، وجلانا أي جعل أحدا يمشي أو ساق السيارة. شو ما نحطه؟ مي أتا نحطه، مي أتا نحطه. مرة أخرى. طيب. मैंने गस्सान को उठाया, मैंने गस्सान को उठाया أي أنهضته. ففعل أتنا معناه القيام، وأتانا بإضافة الألف يتحول إلى المتعدي أي الإنهاض. فعندما نحول هذا الفعل اللازم إلى المتعدي يستخدم أداة
को مع المفعول. मैंने गस्सान को उठाया. मैंने गस्सान को उठाया. مثل اللغة العربية تماما هناك أفعال تتعدى إلى مفعول واحد وهناك أفعال تتعدى إلى مفعولين. مثلا मैंने غسان को देखा, رأيت غسانا, هذا منصرف ولا غير منصرف؟ فمثلا मैंने غسان को देखा, رأيت غسانا, और मैंने غسان को दिखाया, और मैंने غسان को बाग दिखाया, और मैंने गस्सान को बाग दिखाया. أريت غسان الحديقة. ففعل देखना يتعدى إلى مفعول واحد. मैंने बाग देखा, मैंने चिड़िया देखी. وفعل दिखाना يتعدى إلى مفعولين. मैंने गस्सान को बाग दिखाया, मैंने गस्सान को मोबाइल दिखाया. देखना بمعنى الرؤية, उसने देखा أي رأى شيئا. ودكانا بمعنى أن يري أحدا شيئا ما. उसने زيد को मोबाइल दिखाया أي أرى زيدا جواله. احترق أو اشتعل جلى. جلى بالجيم العادية الخفيفة. جلى بالجيم العادية صح؟ جلى. جلى بالجيم العادية الخفيفة بمعنى احترق. هو احترق بنفسه. वो जल गया. वो जल गया هنا يعني جل गया هذا تركيب يعني احترق، وإنما الفعل هو يعني إذا أخذناه يمكن أن نصرفه على جلى عادية. بعكس جلى. جلى معنى ذهب بالجيم الثقيلة. الجيم العادية تعني احترق. أما إذا أردنا أن نقول أحرق. أحرق الورقة. उसने कागज जलाया. उसने कागज जलाया. कागज هي الورقة. कागज بالذال وتلفظ زاين. उसने कागज जलाया. जलाया بالجيم العادية، بينما جلايا بمعنى شغل، حرك، دور، أمشى. وعند استخدام الفعل المتعدي إلى مفعولين ينبغي أن نركز على شيء مهم، وهو أن المفعول الثاني إذا كان فيه معنى الفاعلية نستخدم معه أداة को. فعندما أقول मैंने غسان को चलाया فأستخدم معه أداة को لأن غسان فيه معنى الفاعلية لأنه يمشي. أنا جعلته يمشي فهو مشى بنفسه. وعندما أستخدم هذا الفعل المتعدي إلى مفعولين والمفعول الثاني ليس فيه معنى الفاعلية لا أستخدم هذه الأداة. فحينما أقول سقت السيارة أقول मैंने गाड़ी चलाई ولا أقول मैंने गाड़ी को चलाया. طيب إذا أردنا أن نقول أطفأ الحريق. أطفأ الحريق. أطفأ الإطفاء له فعل बुझाना. أطفأ الحريق उसने आग बुझाई. أطفأ الحريق उसने आग बुझाई. وفي المقابل اللازم يعني انطفأ बुझना. انطفأ الحريق आग बुझ गई. انطفأ النار आग बुझ गई. إذن نحن عندنا فعلين. الفعل الأول بجنا هو انطفأ. أما بجانا أطفأ. ومرة أخرى أذكركم بالقاعدة التي ذكرناها أن استخدام को هنا لا يصح. उसने आग बुझाई ولن نقول उसने आग को बुझाया. الموضوع فعلا فيه بعض التعقيد. نعم هناك بعض التعقيد، لكن الذي يرى القواعد العربية وله إلمام بها سيعرف هذه الفكرة، لأن هذه الفكرة طبعا موجودة في العربية أيضا. يعني ممكن أن الشيء مثلا الشيء الذي فيه حياة أو يستطيع نعم. أن يقوم بنفسه بهذه الأشياء نستخدم معه الأداة كو. نعم. أما الشيء الجامد الذي ليس فيه حياة الذي يحتاج إلى تحريض أو تشغيل مننا يجب أن نستخدم معه مثلا لا نستخدم معه أي شيء. طيب أعطني مثالا آخر. طيب أعطيك مثال. عندما أقول मैंने غسان को दिखाया فغسان هو يبصر بنفسه. أنا فقط لفت نظره إلى شيء معين
وهو أبصر بنفسه، فهنا أستخدم هذه الأداة. لو أخذنا مثلا خرج وأخرج، نعم. خرج من المصدر نكلنا، فيقول نكلا، أعط نكلو، أنت اخرج. خرج زيد، زيد نكلا. زيد نكلا، توم نكلو، يعني اخرج نكلو. فإذا قلنا أخرج فتقول نكالو، أخرج. أو نكالنا، الإخراج وفعل إخراج الشيء. نعم. أو الإقالة، العزل. عدالتنا نواز شريف کو گورنمنٹ سے نکال دیا أو نكالا، خليها بسهولة. نكالا، أخرجوا نواز شريف من الحكومة، أقالوه، هكذا. ونفس هذا الفعل إذا استخدمته مع شيء ليس فيه حياة، ليس فيه معنى الفاعلية، تستخدمه بدون هذه الأداة. مثلا أخرجت الورقة من جيبي، मैंने अपनी जेब से कागज़ निकाला, ولا أقول मैंने अपनी जेब से कागज़ को निकाला, لأن कागज़ ليس فيه حياة. मैंने आपने जेब से कागज़ निकाला. मैंने أنا ने هي أداة الفاعل. आपने जेब से من جيبي कागज़ الورقة نكالا أخرجته. هي من الأصل نكالنا وحذفنا نون لأن الفعل ماضي نكالا. وهذا هو الفرق بين نكلنا ونكالنا. خرج وأخرج. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस. ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस. والآن سنتعلم الأعداد من 20 إلى 30. 21, 21, 21. نعم 21. 22, 22, 22. 22. 23, 23. ليس تيس. نعم. تائيس. 24, 24. 25. 25, 25. إما 20 أو إما 20. لا 20. 26, 26. 26, 26. 24. 26. انتبهتم؟ 24. 26. 26. 26. 26. 27. 27. إذا ستايس هي مركبة من سات، إذا ليس هناك أي تركيب. ستايس 27. 27. في اللغة الأردية لا يوجد هناك تركيب للأعداد مثل اللغة العربية. في اللغة العربية 27 مركب من 27. أما بالنسبة للأردية ليس هناك تركيب. ستايس ليست مركبة من سات وإيس، لا، وإنما هي هكذا كمصطلح جاءت
27 27 28 28 28 28 28 التايس 28 التايس 29 29 29 29 29 أونتيس 29 وكما نعلم تيس 30 تيس 30. وفي ختام هذه الحلقة لا يسعنا إلا أن نشكر الأخ أنيق خواجة على حضوره معنا في هذه الحلقة، ونرجو أن تكون فيها الفائدة والمتعة، وجزاكم الله عنا خيرا. وهذا براء هلال وفريق العمل الأستاذ غسان عبد المجيد والأستاذ أنيق خواجة، نحييكم من السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.